بيتصور، كله بيتصور. السلام عليكم، معاكم باشمهندس معجزه. سريعا كده معانا منصور اهو ورايا سامعينه طبعا. هناخد لفه قصيره كده عشان بقالنا كتير ما طلعناش لفينا مع بعض يعني. يلا بينا. افتكرت اتحبس في الاشاره. كنا هنشيل الراجل الغلبان بالموتوسيكل البوكسر ده، بس هو كان عايز ياخد يوتيرن من حته مقفوله كده.
واضح يعني مفيش اسعاف ولا حاجه، فان شاء الله اللي عمل الحادثه ده سليم. هو منصور راح فين؟ طب ندوس شويه بقى عشان نجيبه. ربع ساعة بجري لوحدي ومنصور ورايا ولا ايه؟ ولا هو وقف؟ ولا الفردة اللي ورا فيها حاجة عنده؟ استنى كده دقيقة، لو ما جاش نلف ونرجع له تاني. جيم واحدة جامد بقى. وانا داخل طيب. والنبي. عينيا. اسمع. لما اطلع طيب هتلاقيني جاي وراك، هديك واحدة وانا جاي وراك. هصور طيب. ايه؟ هصورك وانت بتعمل. هي دي كاميرا؟ كاميرا اه. لا عادي. نازل فيديوهات على النت. طب والنبي اديني على اليوتيوب. على اليوتيوب. خش اتفرج. بص. ايه؟ عشان طالع مكنة غريبة كده فيها ست شكمان كامل. فهو بيحور ويضيق عليا، يقطع الشكمان من ورا. خارم الشكمان. ايوه. فعايزك تديله واحدة بقى. عينيا حاضر. انا بس كان في واحد جاي ورايا ماشي معايا، بس مش عارف راح فين، فمش عارف هو خبط ولا. انت هاتت الكاميرا دي ليه؟ بصور، بنزل الفيديوهات على النت على اليوتيوب. اكتب باشمهندس معجزه هيطلع لك الفيديوهات بتاعتي كلها. يعني انت دلوقتي بتصورنا؟ بتتصور، كله بيتصور. احلى مسا عليك. احلى مهندس، احلى شوامك حبيبي. ايه يا ابني؟ طب هلف وارجع لك. ماشي جاي لك اهو، خليك واقف بقى. سلام. ماشي، هو في عطل فني صغير هنرجع له تاني نساعده فيها، وبعد كده نيجي للشباب الحلو ده اللي مشى وسابنا. ايه يا ابني؟ ماشي كمل بقى قدام، هتلاقيني مستنيك في الاخر. في الاخر كمل على طول قدام، هتلاقيني مستنيك. ماشي سلام. ضارب من كله، انا ضارب حي شايف سحاب، انا مغيب انا مغيب، يبقى الله حي. حضرتك بتقول ايه؟ كله انا ضارب حي شايف سحاب، انا مغيب. ايه اللي حصل؟ دي وقعت اتكسرت. لا دي فكت، بقت بتخبط في الكوتش وترجع. عملتها ركبتها ازاي؟ ولا حاجه، هو مسمار وبيتربط المسمار حاجه. ينفع كده مسمار يحل؟ انا عرفت دي، انا من ساعه ما صحيت وانا تبقى زميل تحرق جاز كتير، معرفتش برضو عايز فين. بس الاهتم بيبان، هو على الدجر مفيش مجاملات، وهو كاريزمة انور السادات. عايز فين؟
والله يا صاحبي كان بودي اشد معاك الراجل اللي جرى جنبنا ده، بس للاسف منصور داخل يمين. شوية حطام خلاص ما فاضلش. بس كده يا جدعان، فهي كانت رايد سريعه يعني. كان منصور عايز يروح يبص بصه في بحري كده، فروحنا لحد بحري وجينا تاني. ان شاء الله الفيديوهات الجايه هيكون فيها حاجات مختلفه شويه. قولوا لي برده في الكومنتات انتوا بتحبوا فيديوهات الرايدات دي لما اطلع انا ومنصور كده نتمشى على البحر ولا لا؟ وقولوا لي لو انتوا عايزين نوع معين من الفيديوهات، وقولوا لي لو انتوا، استنى بس نعلي النقلات عشان ايه الموتوسيكل يبقى صوته واطي. وقولوا لي لو انتوا في فيديو معين عايزين نعمله، عايزين نتكلم في موضوع معين، عايزين نعمل فيديو بطريقه معينه، قولوا لي كل الكلام ده في الكومنتات. تمام؟ فلو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب وشير الفيديو، واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.